خد يا بص، خد الفلوس دي وراح عليها قدام الواد صاحبي اللي جوه ده وخرب الدنيا ماشي، يعني عايز ابص جيت ليه. انا بحب الفلوس قوي. يا نهار اسود، ايه ده انت عمال الشياكه دي؟ تعالى يا زميلي. شفت الصوره اللي اخويا مصورها مع ياسمين صبري؟ ده قلبة الدنيا كلها، انت ازاي ما شفتهاش اصلا؟ ايه ده ياسمين صبري؟ انتوا اصلا تجروا بدماغي ولا انتوا وانا عبيط؟ يا ابني انت مش مصدق ازاي؟ ده حتى رديت وسط الناس يا حبيبي، والناس كلها بقت تتنطط حواليه. انا اديت له وسط الناس. انتوا كده الاستاف كانت عاليه النهارده صح؟ اجروا بدماغي، تجروا شويه. يا عم نجري بدماغك ايه وانا توك توك؟ بس ايه يا عم صورت مع ياسمين صبري دي يا عم؟ ايه ده ياسمين صبري ايه يا عم؟ انت جايب بدماغها ولا ايه؟ يا اسطى صورت معاه، انت شفتش الصوره؟ طب فين الصوره بقى؟ انا مش هصدق لما اشوف الصوره. بس الصورة تشرب ايه في الشاي؟ انت تشرب ميه خفيف فش في سكر زيادة صح؟